السلام عليكم ورحمة الله. اليوم غنشوفو التصحيح ديال التمرين الأول. أول حاجة نوريكو على كونترول شيفت إي باش ترجع لينا الصورة عادية، وغادي ناخدو واحد ريكتونغيلير غادي نرسمو به ليموبل هكا، ناخدو اللون يكون صفر ولا صفر يكون غامق شوية ولا لورانج كاع سي ميو. دونك هذا مزيان. دونك هذا هو ليموبل. غادي نشوف رسم الشراجم، ناخد ريكتونغيلير تقريبا، ناخد بهاد الشكل هذا، وناخد شي لون يكون غامق بزاف باش يبان الفرق هكا، وناخدو ونديبليكيه. دونك نوريك لا الت ونغليسي كونترول دي بور ديبليكي. دونك غندير 5 وناخدو هما نيت صغرهم واحد شويه، وندير الت ونغليسي عند كونترول دي. دونك راك انا صوبت الراجل، ناخدهم كاملين ندير جروبي. دونك غندير عاوتاني نفس الخدمه، ناخد هذا نديبليكيه وناخد هادو ونديبليكيهم. لو فوالا هنا غنانفيرسي الالوان. دونك ناخدو هنايا وهنا ناخد عاوتاني العكس. لو فوالا غنسيليكسيوني هاد لي دو وندير ليهم لالينيومون. باغ سيليكسيون هادو كذلك. سيليكسيوني لي دو l'alignement par sélection. غناخد هاد جوج لي زانترفاس ونحطهم هنا الفوق، ونصاوب عاوتاني جوج ديال لي زانترفاس اخرين خاصين بالليموبل التاني. كنصايب الاولاني، غناخد واحد الريكتونغيلير اخر اللي غيكون في لو فون ديالو، فوالا، ولكن غيكون بهاد اللون. داك غنزومي باش نخدم على خاطري، الت ونغليسي، دونك كونترول دي، لو فوالا، غنسيليكسيونيهم كاملين ونديرهم جروبي باش من بعد نقدر نلونهم في دقة وحدة. كونترول جي، فوالا، غنسيليكسيوني لي دو زوبجي. تابعو معايا، عندي شي اوبجي هنايا خاصو يتحيد باش نتأكد واش عندي شي حاجة خارجة. كنوريك لا كونترول إيكغيك، دونك مكاين حتى شي حاجة، مبقات حتى شي حاجة. دونك غنديبليكي هذا حتى هو، نقدر نحطو هنايا. وهنا غادي نبدل الألوان، دونك ناخد هذا نلونو وغنشوف الأشكال اللي داخل نلونها. دونك أنا صبت لي زانترفاس ديالي. شنو غنمشي ندير دابا؟ نوريك لا كونترول شيفت إي غيخرجنا البيرسبكتيف ديالنا، يعني المنظور الثلاثي. شنو غادي ندير دابا؟ غنختار الانترفاس اللي غنخدم بها، غنختار دابا هادي، غناخد غنجي، انتبهوا معايا، مخصنيش نستعمل تولز دو موفمون هادي، خصني نستعمل ديال بيرسبكتيف. دونك غنمشي كليكي عليها، فوالا هي هادي. غادي ناخد هاد لوبجي ديالي، و فوالا، انتبهوا معايا، كونترول زد. دونك هنا مكانش واحد الغروبمون، دونك خصهم كونترول جي بور غروبي، كونترول جي بور غروبي، كونترول جي بور غروبي كذلك. غنمشي لتولز
سيليكسيون، ديك الساعة غنختار فين غنحط لانترفاس ديالي. دونك حطيته هنايا، كتبقى لي دابا لانترفاس الثانية خصني نحطها في الجهة الأخرى. دونك خصني نسيليكسيوني دغوات ونمشي ناخد لانترفاس ديالي ونزرها. انتبهوا معايا، نقدر نحطها ملاصقة معاها ومن بعد نقاد لا طاي ديالها. انتبهوا معايا، فوالا. نقرب الكيرسور، نزومي بليتو نزومي، ناخد الشكل ديالي، فوالا. نحاول نقدم الماكسيموم. انتبهوا معايا، نحاول دائما نكون دقيق في الخدمة ديالي. نزومي، فوالا. دونك صوت الانترفاس الاولى اولا الموبيل الاول. دابا نصوب للموبيل الثاني اللي كان حداه، نمشي عاوتاني نسيليكسيوني لانترفاس اللي بغيت نخدم بها. خصني نرجع توجد سيليكسيون وناخد هادي ونجلسيها، فوالا. غادي نحطها هنايا. تابعوا معايا، نقدر نصغرها، فوالا. كان صغرتها. نمشي عاوتاني نفس لا ميثود، انتبهوا معايا، ونحطها حداها ومن بعد نزومي ونقاد. نزومي هنايا ونخدم ترونكيل، فوالا. دونك هادي جات خارجة واحد الشوي، نقدر نعاود نسيليكسيوني وندخلها باش يجيو مقادين. انتبهوا معايا، دونك خصني نعاود نسيليكسيوني هاد لانترفاس باش نقدر نقاد هادي، فوالا. هما تقاد. دونك طلعت عاوتاني الفوق، نشوفهم واش مقادين. دائما نخدم بهاد لوتي د سيليكسيون. دونك هنا كما كنلاحظوا راهم مقادينش، نقدر نقاد هادي فوالا. دونك انتبهوا معايا، فينالمون حصلنا على جوج ديال لي زيموبل وكيبانو لنا من منظور ثلاثي. دونك هادي هي لا كوريكسيون ديال التمرين الاول. انا كلا كونترول شيفت اي باش يبان ليا الشكل اون جينيرال. كاينه واحد المسألة اخرى، انتبهوا معايا. هنايا عندي واحد لي زاكس، كنقدر نحركهم. انتبهوا معايا، دابا شنو غادي نديرو؟ غندي زومي ياك، وراك لا كونترول شيفت اي، وناخد الشكل ديالي نحطو مثلا الفوق، نغو ديمونسيوني، وغادي نرجع لدوك لي زاكس باش نشوفو شنو نقدرو نديرو فيهم. غنزومي، انتبهوا معايا، غنمشي لوتي د سيليكسيون، انتبهوا معايا، غناخد هاد لاكس غادي نحركو شويه هكذا، وهاد لاكس الاخر غنحركو شويه هكذا. مثلا امتى غنحتاج فهاد لوكا؟ مثلا عندي لونطخي ديال شي محل اولا ديال شي دار اولا ديال شي قصر مثلا، يعني لوفيرتير.
يعني ملي غنوقف في الباب كيفاش غيبان ليا الشكل، يعني تيبان ليا بهاد لا ميثود باش غادي نقدر نرسم هداك الشيء اللي كيبان ليا. عاوتاني كاينه مساله اخرى، مثلا بغيت نرسم مثلا واحد الزنقه ياك، يعني بغيت نشوف الصف ديال الدور كاين هنايا والصف ديال الدور كاين هنايا، ولا بغيت نرسم على عده مستويات. حنا غادي نبسطو الامور باش تفهموا اكثر. مثلا غنجي نختار ان هذه دار، نفترض ان هذه دار ياك، غادي نصاوب واحده اخرى، دار اخرى، ولا نديبليكي نديبليكيها انسي دو سويت. دونك عندي الصف ديال الدور. شنو غنمشي ندير؟ غنمشي لهاد لاكس وغادي ناخدو بحال هكذا، غادي نكحزو شويه ياك، وغادي نصوب الصف ديال الدور الاخر في نفس اللاكس نتا هو معايا. ناخدو بلون مغاير، مثلا ناخدو هاد اللون وندير مثلا نديبليكيه، نرجع لجود سيليكسيون الت نغليسي نتا هو معايا، تما غادي انسي دو سويت. يعني لاحظتوا ان هاد لي زاكس راه ماشي هما فيكس، ولكن هما غير كيساعدونا اننا باش نقدروا نرسموا الشكل على حسب كيفاش كنشوفوه. دونك انا رسمت في هاد لا ديمونسيون ورسمت في هاد لا ديمونسيون، نقدر نزيد نرسم في ديمونسيون اخرى. وهادشي بالنسبه لي زاكس ديال اليمين واليسار، يعني على حساب انا كيفاش بغيت نشوف، على حساب انا كيفاش شفت الشكل ديالي كنقدر نرسم كما بغيت. يعني هو كيتسمى منظور ثلاثي الابعاد، يعني الطريقه منين شفتو، واش الشكل شفتو من الفوق من التحت من الجناب، على حسب كيفاش انا شفت الشكل ديالي اولا كيفاش بغيتو يبان مثلا للزبون. دونك هاد لي زاكس هما اللي كيساعدونا باش اننا نرسمو الشكل كما بغينا. كنتمنى ان الدرس يكون مفهوم، ونتلاقاو في التمرين الثاني.